خلينا نفتهم انه احنا ما راح نجي نسوي ريجيم، اكو هاي القرصه مال جوع الخبيثة مرات تخلينا نحطم الاول والتالي، نبدا نزوغل وناكل يمنى ويسرى. افهمك اياها حتى تفتهمها، حتى تعرف شلون تطبقها وتغلس عن الموضوع. المعدة مالتنا بيها كمية هائلة من الاكل. اجيت انا سويت ريجيم، يبدي الاكل ينخفض شوية بعد شوية لحد ما يخرج. كل ما ينخفض الاكل كل ما الحساس اللي عندنا نقدر نسميه يدق، اريد اكل اريد اكل اريد اكل. فانت شو تسوي بهاي الحالة؟ ممكن تشرب مي، ممكن شوية قهوة، شاي اخضر، تدخل الياف بغذائك، تغلس مرة مرتين. ليش؟ في سبيل نجاح الريجيم مالتك، لانه انت بهاي الاثناء مفروضة عليك وجبات كذا وجبة، ولا حد يقول لي انا اسوي ريجيم اكل وجبة واحدة، غلط. تعدد الوجبات، نعددهن الوجبات مالتنا. هنا يبدي المعدة مالتنا تبدي تصغر حجمها شوية بعد شوية. ليش؟ لانه انا فهمت واخرت.